عسلامة ومرحبا بكم في recette جديدة مع الفرفوشة. اليوم باش نحضروا مع بعضنا فرفوشة. نستحقوا سفنارية، ثوم، كسكسي، قصينا شوية شبت، زيت زيتونة، عرشة متاع بصل وفلفل مملح. كما قاعدين تشوفوا حطيت رطل كسكسي متوسط فيه شوية زيت وملح. انا نخلط الشبت والكسكسي مع بعض وما نفورش كل واحد وحده. تنجم تستعمل الشبت كما تنجم تستعمل العرشة البسباس. هنا ما فماش عرشة بسباس، donc مضطرة نستعمل الشبت. حتى الشبت راهو يفوح، معناها بنين يطلع. نخلطوهم مع بعضهم ونحطوهم في كسكاس باش نفوروهم. كما شفتم مخلطين. فما ناس يخلطوا، يحطوا الشبت وحده ولا البسباس وحده والكسكسي وحده. انا ما نحبذهاش الطريقة خاطرو يعجن. نحطوا ماء سخون ونحطوا ال cube نتاع السفناريا اللي قصيناها، نصمتوها في شوية ماء وقت اللي يتفور الكسكسي باش نستعملوها في الصوص بعديكا. شوية ملح باش ما تجيناش ماسطه. نحطوا كعرشه البسباس اللي عرشه، sorry، البصله اللي قصيناها تتفور معاهم. في شوية زيت نقلي كرنين فلفل اخضر، juste نقليهم ونحيهم على الغاز، نخليهم باش من بعد نزينو بيهم. بعديك ال mélange الكل اللي تشوفوا فيه حطيناه: طماطم، فلفل مملح، فلفل احمر، تابل وكرويه، برشا ثوم، فلفل شايح، هروس. انا منحبذها حارة، donc اي حاجة عندها علاقة بالفلفل راني نحطها. juste نقلي الكل مع بعض ونمرق بشوية ماء سخون. ما تستحقش تطيب برشا ولا حاجه، juste même pas تنحى القروصيه نتاع طماطم و c'est bon. اول ما يتفور الكسكسي، نفوروه تفويرتين ورا بعضهم، لا نصب ماء لا حتى شيء، juste يتفور بالبخار نتاعو. نخلطو بك السفناريا اللي طيبناها، نصبوا عليها الصوص، نصبوا بشوية ونشوفوا est-ce que تزينه ولا باش نزيدو، معناها خاطر لو ما خلطناوش بالماء المرة الاولى donc باش يشرب لنا الصوص اللي طيبناها، يعني عنده قابلية باش يشرب. نحطو بزيت شوية صوص ونسكروا عليه. شفتوه غرق شوية في الصوص، نسكروا عليه، c'est bon.